بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحیم. سامعین محترم، سورۃ الانعام پارہ نمبر 8 جس کو ہم سبقاً پڑھ رہے ہیں، پچھلے لیکچر میں سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 16 مکمل ہوا تھا۔ اب ہم اس لیکچر میں سورۃ الانعام کا رکوع نمبر 17 شروع کر رہے ہیں، تو آئیے آپ بھی میرے ساتھ پڑھنے میں شامل ہو جائیے۔ سورۃ الانعام رکوع نمبر 17 یہاں سے شروع ہو رہا ہے۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَهُوَ الَّذِي أنشأ اس کو انشاء نہیں پڑھنا، انشاء ایسے پڑھیں گے تو یہ غلط ہو جائے گا۔ اس کو پڑھنا ہے انشاء شاء جنات معروشات جنات معروشات وغير معروشات وغير معروشات والنخل والزرع
والزرع مختلفا مختلفا أكله والزيتون أكله والزيتون والرمان والرمان متشابها وغير متشابه كلوا من ثمره كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه يوم حصاده يوم حصاده ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. यहाँ से इस आयत मुक़द्दसा को दोबारा गौर से सुने। बहुत सारे इस आयत के अंदर गुन्ने हैं जिनको आपस में मिला के भी पढ़ना है, वो लफ्ज़ भी हैं, ये आप देख रहे हैं। तो चूंकि वो एक एक हर्फ हमने पढ़ा है, एक एक लफ्ज़ पढ़ा है, तो अब हम इसको मुकम्मल पढ़ेंगे तो आपने इसको गौर से सुनना है, कहाँ पे मैं लफ्ज़ को कैसे मिला रहा हूँ। वहुव الذي أنشأ جنات معروشات وغير معروشات وغير معروشات والنخل والزرع مختلفا أكله والزيتون والرمان متشابها
متشابها وغير متشابه. كلوا من ثمره إذا أثمر وآتوا حقه. وآتوا حقه يوم حصاده. ولا تسرفوا إنه لا يحب المسرفين. ومن الأنعام حمولة وفرشا. كلوا مما رزقكم الله ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. ثمانية أزواج من الضأن اثنين من الضأن اثنين ومن المعز اثنين ومن المعز اثنين ومن المعز اثنين. قل الذكرين حرم أم الأنثيين حرم
أم الأنثيين أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أرحام الأنثيين نبئوني بعلم نبئوني بعلم إن كنتم صادقين ومن الإبل اثنين ومن الإبل اثنين ومن البقر اثنين ومن البقر اثنين قل الذكرين قل الذكرين حرم أم الأنثيين حرم أم الأنثيين أما اشتملت عليه أما اشتملت عليه أرحام الأنثيين أم كنتم شهداء إذ وصاكم الله بهذا فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا ليضل الناس
ليضل الناس بغير علم إن الله لا يهدي القوم الظالمين إن الله لا يهدي القوم الظالمين सामीन मोहतरम, सूरतुल अनआम के 17 रुकू हमारे इस लेक्चर में मुकम्मल हो गए हैं। इंशाअल्लाहुल अजीज अब हम अगले लेक्चर में सूरतुल अनआम का रुकू नंबर 18 शुरू करेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप इसको अच्छे तरीके से सुनेंगे, याद करने की कोशिश करेंगे। अल्लाह रब्बुल आलमीन हम सबको कुरान करीम को सीखने की और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन सुम्मा आमीन। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलिफ लाम मीम ज़ालिकल किताबु ला रैब फ़ीहि हुदन लिलमुत्तक़ीन الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون إن الذين كفروا سواء عليهم أأنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم غشاوة ولهم عذاب عظيم ومن الناس من يقول آمنا بالله وباليوم الآخر وما هم بمؤمنين يخادعون الله والذين آمنوا وما يخدعون إلا أنفسهم وما يشعرون